ايش يا حمود؟ انت بتحب المطره؟ بديش اشوف هلا. لا في كبسات. كبسات؟ اه لا ما كبست الشيء. لا هادي اشوف ايش؟ كبسات. اوه الدنيا مطره حلوه يا بابا. الشارع في ميه، هي ميه في الشارع. عليه جرابين. ترمي على الجرابين؟ اه لا ترميش على الجرابين. ليه؟ هيك شنو انت تجيبه بس تروح بتجيبه. اجيب ايش؟ هذا الجرابين. بصير كلهم الجرابين لو رميناهم تحت بصيروا كلهم ميه. خليه ايه؟ خليه. خليه؟ طب يا بابا الدنيا سقعة، ليش بدك تقف على الشباك يا بابا؟ هي انزل يلا انزل. نو نو نو. انت بتحب المطرة؟ احب المطر. يا تاكل ايش؟ طلعتها. اكلت ايش؟ طلعت المطرة. انت بتحب تاكل المطرة؟ اه بدنا ننزل ننام. هيدا المينات. في مية كتير؟ تشوف. وين؟ طيب. اوه الشارع كله مطرة، شوكولاتة. شوكولاتة. نوتيلا نوتيلا. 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 اوه شطور يا حمور. انت حفظت للروضة، ايش حفظت للروضة؟ حطيت له حرف الألف حرف الألف حرف الألف حرف الألف حرف الألف حرف الألف. ايش حرف الالف هذا؟ هاد ماما وين؟ شوف الشباك الثاني. سكرت ها الشمس. صيدنا. اوه سيارة حلوة يا بابا هذه، ها شوفها. صيدنا. بس شوف استنى، هذه يا بابا السيارة من زمان زمان كانت هذه السيارة. وش هذه سيارة بيجو هذه. لا ده يلا اللوضة. سيارة بيجو. لا ده يلا اللوضة. لا بس سيارة الروضة يا بابا. هي والله كبست يا حمود. طب ساقعة خلاص خلينا نفوت يا بابا. طب تروح. نفوت. لا والله كبست يا بابا، مطر بالحامي هيك بتمطر هي لا الدنيا. بس تمت كمان ماشي عشان متعز الشطرنج وبتيجي شوف ادمج. شوف المية كيف تمشي المية. طب مش حامي مش شالع. شوف مية. شايف الثاني تروح شايف الثانية. شايف الثانية. شايفها بابا، هذه كبست بالحامي مطرة. شوف يا ولدي يا حمود. شايف المية ايش تمل. وين مية؟ مية. وينها؟ هيها. شفت انت؟ تشوف. هيها. وين هيها وين مية كتيرة يا بابا. اوه انت بتحب المطرة؟ بس أحبها. تحبها؟ وسطى. ايش؟ وستيش؟ بس المطرة؟ مريومة. وين مريومة؟ مريومة صحية تلعب في الكتب تاعاتك مريومة. خليها. يا الله يا حمود مطر كبسات. شوف كيف كبسات. شوف بابا شوف. خلص يا بابا خلص تعال نفوت. لا يلا نفوت يلا قولهم باي. باي وديلايت. يعملوا لك ديزلايك. خلاص اعملوا ديزلايك. لا اعملوا ديزلايك نو لايك. لايك بس لايك. وبايش كمان؟ لايك وسبت لايك. ما يبقى.